تروح الحين بعد معه. خلاص تروح. ايوه ان شاء الله. وجب روح الله روح. مسك بالسيارة، مسك بالسيارة. ولد اوقف، تمسك بالسيارة، تمسك بالباب، تمسك بالباب، تمسك بالسيارة، تمسك بالسيارة، تمسك بالسيارة. خليك عندك، تمسك، اطلع فوق. خليه بالسيارة، خليه بالسيارة، خليه بالسيارة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين. ظهران الجنوب، وادي العرين، يوم الأحد 12 من شهر ذي الحجة 1441. السيل بجمام الأسداد.